جبري. تطلع. يا وزير، كي انا عطيتك من الاخر، انا نعمل l'émission تاعي ونروح كيما تشوف، نجي نسافر نمشي، ما نوقفش انا على المونتاج. استسهلوها. لا، مش ما تسالوش، اسمعنا، رانا ولاد كورة ورانا نفهموا اللغه. إيه، انت ولد كوره، انا مش ولد لا، كوره. انت باهي، انت ما عندكش باش تدخل في الكوره، من l'équipe نتاعك minimum فاهم زوز ولاد كوره ويفهم. إيه، كيما نحاول باش نعمل اسمعني، كي لغتنا نحن. سامحني، كي هاو صارت جات في راسي التزليقة، انا كي شنو صارت التزليقه الاخر قال له اي صارت لهم التزليقه، خليه ما هاش راس شكون. جات في راسي انا. يلا شو نقول لك من الاخر خويا، رانا نقدروك ونحترموك على خاطر نفهموا منك يا لطفي. اسمعني، اسلوبنا العربي يا جماعه. احنا راه جيليك راه. انت d'accord، ما فهمتنيش. تو انا باش نعطيك باهي، انت في بلاصتي تحطيت في الموقف هذاك. هذاك صاحب زياد ويعرف. خلينا نكمل، انت في بلاصتي تحطيت في الموقف هذاك، باش تعمل بالاكثر من انك باش تقول سامحوني وكاو؟ شنو نعمل؟ تعدي l'émission ما اما l'équipe نتاعك، راهي في بالها وعارفه باش تعمل ال buzz، اما ال buzz غلط. مش l'équipe، عندي شكون في الانتاج، هو normalement ينحيها هذيك، ما نحيهاش. production معناها لطفي انت. ايه، شنو نعمل؟ تروح. bien sûr نروح، مانيش نخدم انا، انت في بالك المونتاج يقعد نهارين. شوف، سامحني، كي يعمل buzz انا نمشي ل clip pro، سامحني لحظه، سامحني، انا نتفرج. شنو نعمل؟ نوقف على المونتاج، نقعد. هو ما يقفش على نقول لك المونتاج. كلمة برك. اما نفترض نمشي معك لاباس. انا plus انت سيء، ما قلنا سميح ثلاث اربع مرات، سميح. ما نفهم حتى شيء، لا في العفسات ما نفهم حتى شيء. نعم، تضربوني. لطفي. يا ودي عليك. ليه ما فهمتنيش؟ توا انت عبد قلت له انا سامحني، ايش تحب؟ انا نمشي؟ ما نقدرش l'équipe. فسر لهم شاشتها الكلوب جزء التلفزة كما تحاول تطلع. الكلوب راهي اكبر من التلفزة. قلنا اكبر من التلفزه، يقولوا l'Espérance اكبر من التلفزة و l'Étoile اكبر من التلفزة. خلينا باش نحكي. انت لو تحكي معايا في الكورة مش في الكوره. حاجة عندك 50 غربه، ولا حاجة وحيده جبت البوسي توصل فرع عيسي الكلوب. d'accord، وانا كيف سميح سامي، نعم يعمل buzz. انت خاطيني. يعمل حاجة باهيه في l'émission، نحن ما نقولوش في l'équipe نتاعو عامل حاجة باهيه. نعرف فما حاجات ما تعرفهمش. يعني ما نعرفهمش، يعني انا كي نعرف، انا نعرف لطفي. نعرف هذاك علاش جات في راسي انا، وبعد انا خليني يا ولدي، انا معناها بهيم لهالدرجة نخرج نعمل غلطه نسكن في جديد تسب ال club؟ ولا. خلينا انا personnellement معناها لهالدرجة مش ذكي بهيم، عمري 50 سنة اليوم ما نعرفش اللي هذيك غلطه ما ساعة ونمشيو تجيش. كان عملت راني عملتها قبل مع équipe ات اخرى زاد. ما هي السبة هي. مش اكثر من سبه النساء، اكثر من سبه النساء. يا ال Club Africain، يا جمهور هذيكم عليكم راني نعديها. نادي الافريقي تضرب على تونس باش تتحرك. اللي frère، excusez-moi. يحبوا يصوروا. مرحبا بك. خليه.